ازيك عامل ايه؟ تعال انت رايح فين؟ انت ليه يا ابني ما بتهتمش ببشرتك يا ابني؟ عاجبك السحنه دي يعني؟ النهارده جايب لك فيديو بقى ايه، بص هيلمع لك السحنه دي خالص، هيخليها بص بريمو. تعالى بقى اقول لك ازاي تفتح وشك ب 10 جنيه وترجع وشك زي بشرة اخوك الصغير او ابنك او بنتك ب 10 جنيه بس. هنجيب بضايه بلدي. بيضايه بلدي؟ إيه، ما ينفعش بيض مزارع يعني، لازم بيض بلدي صح؟ بضايه بلدي تمام. تبدا تقلب بطريقه جامده جدا. قلب دخل الصفار في البياض، دخل الصفار في البياض. لا استنى ثانيه واحده بقى عشان بكتب وراك بقى، ثواني بس استنى عشان بيضه بلدي ب5 جنيه ونص. بعد ما دخلنا الصفار في البياض نبدا نحط على الوش. تمام. بعد ما نحط البيض على الوش، واحد يقول لي اشمعنى البيض، هقول لك هات فوائد البيض على البشره وانت تعرف الكلام ده كله من على النت. عندك. انا اعرف فوائد البيض ده في التورته او في الجاتوه او في اي حاجه يعني، ما اعرفش الوش ده الصراحه، اول مره اعرف، بس مش مشكله هنجرب يعني مع بعض. بحث عنه. هتجيب لي كيس بيكنج باودر. ايوه يا عم كيس بيكنج باودر. تمام. هي صينيه الكيكه اللي انت بتعملها دي ايه مكوناتها عشان بس ابقى انا عارف الحوار ده؟ افتح الكيس كده بالطريقه دي كده، معلش هات كيس تاج الملوك بعد اذنك، تاج الملوك. يبقى كده عندك بضايه وعندك واحد تاج الملوك فانيليا. تمام. تبدا تحط على الوش، طبعا هتلاقي فيه كميه حرقان وكميه غليان بيحصل في الوش وحرقان جامد جدا زي ما انت شايف، الراجل بيموت تحت ايدي. بس ما علينا مش مشكله، اهم حاجه السحنه دي تنضف يعني، مش مشكله الوجع ولا الكلام، اهم حاجه السحنه تنضف. ركز لي في الوش الاول وشوف النتيجه هتبدا تظهر بعد ما ادعك الوش دلوقتي. يا باشا باين، انت مش محتاج تقول، هو باين على وش الراجل اصلا، هو باين ان في فرق كبير. خلص بس المكونات بتاعتنا زي ما انت شايف، كميه الغليان والراجل مش قادر يستحمل، بس هتشوف نتيجه جامده دلوقتي حالا. تمام. هنجيبنا بضايه ب4 جنيه. لا معلومه، البيضه ب5 جنيه ونص. تمام. موجوده في اي بيت. كيس بيكنج باودر هتلاقيه موجود برضو. تمام. مش غالي. تبدا تدعك كده بالراحه، ادعك كده ودخل الدنيا كلها في بعضها كده، خليها لي عجينه كده واحده واحده كده. يا باشا الصرف باين، هو الصرف باين على وش الراجل اصلا، الراجل بيموت تحت ايدك. تمام. بعد ما حطينا البيكنج باودر هنجيب كيس فانيليا. ايوه. هي صينيه التورته اللي تحت ايدك دي هتخلص امتى؟ يعني عندك كده بضايه، واحد فانيليا، واحد بيكنج باودر، في حاجه تانية هتتحط؟ هنجيب كيس فانيليا. تمام. فتح لك كيس الفانيليا. فانيليا فيه بقى ايه؟ في سكر بقى وفي حاجات جامده جدا. حط كيس الفانيليا على ايدك كده، بعد كده ادعك على الوش كده، ارمي فتة الوش كده. طبعا في حرقان جامد جدا. هو انا شايف ان الراجل اصلا بيموت، هو مش محتاج انك تحط له حاجه اصلا. البشره ونظافه البشره بدات تظهر قدامك اهيت زي ما انت شايف. بص فوق الدقن كده، فوق تحت الدقن كده بدات تظهر ازاي. ده كيس فوار املاح، لازم تجيب لي فوار املاح. الفوار املاح ده بيتحط برضه على البيكنج باودر والبيض والعجه اللي انت عكيتها دي، وفي الاخر ادخلها الفرن صح؟ اي نوع فوار املاح. تمام. هتحط على الوش. هنا بقى المرحله دي موت. المرحله دي موت يا صاحبي بمعنى الكلمه، موت الموت. هنبدا نرش بعد كل دوت شويه ميه صغيرين. والله انا شايف ان الراجل عايز يجري والله يعني، هو انا عارف ان هو مش مستحمل كل اللي انت بتعمله فيه ده، حرام عليك خلي بالك يا ابني، حرام سيبه. تمام. حطينا الكيس فضي لو يكون في شويه ب 2 جنيه ولا حاجه، معلش هو الكيس اصلا ب 2 جنيه. هات شويه ميه يا حبيبي بعد اذنك، شويه ميه شويه ميه. يلا يا ابني بسرعه يا ابني، هات شويه الميه يا ابني، التورته هتبوظ يا ابني، معلش هو هيجيب لك شويه الميه، كمل. جبنا شويه الميه. تمام. رش جميل كده. طبعا بقى هنا مرحله الموت، هنا جهنم الحمراء زي ما انت شايف البشره. لا اله الا الله، ايه ده ايه ده؟ غليان ده ولا ده ايه ده فرد دي ولا ايه؟ ايه المنظر البشع ده؟ بتبدا تشيل منها اي بذور سودا، اي جذور، اي بقع في الوش. شوف الوش عامل ازاي، بص نضاره الوش عامله ازاي. هتبدا تعمل ايدك زي الكوره كده. تمام. فعلا والله هو محتاج يعني شويه صنفره، بس عادي يعني ان شاء الله هيمشي الحوار اللي انت بتعمله ده ان شاء الله باذن الله يعني. ماشي هنجرب كله تحت التجربه. وتخش لي على المنطقه اللي فيها الحبوب زي ما انا هعمل كده. بص ركز في الحته اللي جايه دي. ايوه. تعمل ايدك زي الكوره كده. تمام. وتشيل منطقه الحبوب دي كده. 1 2 3 الدنيا ظبطت. دعكنا الوش كويس. بص اللون البشره فتح ازاي، بص البشره لونها بقى عامل ازاي. تمام. ركز كده كويس. هنبدا نجيب بقى الفوطه البارده بتاعتنا. طب بص البشره عامله ازاي يا جدع نصيحه، الفوطه البارده دخل فوطه بقلب فرن 10 دقايق والراجل كده ده هيستوي جوه، مش محتاج اي حاجه. الفوطه في قلب الفرن 10 دقايق واستنى النتيجه. هنستنى هنعمل ايه؟ هتطلع محروقه من الجناب ووش كله بايظ. يلا اشوفك الفيديو الجاي، سلام.